عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ أمين عبد الحسيب الضريبي. هنتكلم النهاردة إن شاء الله على مشروع كرة قدم. هنلعب لعبة اسمها الصدارات ده أو اتنين يلعبوا قصاد بعض. تعالوا نشوف هنعمل اللعبة ازاي. أول حاجة معانا هنبدأ بنختار الخلفية. يفضل إن احنا نختار خلفية ملعب من اللي نكون منزلها على الإنترنت. فأنا منزل عندي صورة، هضغط على الأبلود باك دروب. أنا هنا حافظ الصورة بتاعتي اهيت، حافظها. هبدأ أختار الصورة وأعمل أوبن. يجي يبدأ يعمل لي هنا importing، استيراد للصورة. جاب لي الصورة هنا بس الصورة للأسف مش كاملة. طيب هعمل ايه؟ هبدأ هنا ان انا هنا محدد اهيت السلكت بتاع الصورة، واجي من بره كده وابدأ اضغط عليها، احدد اعمل شكل مربع كده، بضغط بالزر الايسر واسحب. هنا حدد لي النقاط بتاعتي. ببدأ ان انا احدد كده او اغير المكان بتاعه اهيت، وابدأ ان انا ابدأ من النقاط اللي حواليها ديت ان انا اغير ابعاد الملعب اهيت. تمام، اصبح عندي ادي ملعب اهوت، ملعب جميل جدا. طبعا الكائنات بقى بندخل هنا الخلفيه الاولى البيضه دي مش عاوزينها في حاجه، عاوزين خلفيه واحده بس. هنثبت الخلفيه. طبعا الكائن هنا عندي انا بختار اي كائن انا عاوزه، بس انا مش محتاج الكائن ده برضو. هبدا اختار كائنات رياضيه، سواء ان انا يفضل ان انا انزل برضو صور من على الانترنت، او ممكن ان انا اخد شوز سبرايت. هنبدا هنا ندخل في سبرايت، وهاخد بين. يبدا ينزل معايا بين اهوت. طبعا ممكن ان انت تعدل في حجمه، مثلا هخليه 70% اهوت، وهاجي ورا سنة، وهاخد كمان لعيب كمان معايا. ممكن اخد بين برضو لو انا حابب ان انا ممكن اخد بين واختار لون ايه تاني، يعني بدل ما هو لون احمر اختار لون اصفر، ابيض، احمر، اي حاجة. واختار مثلا جوردن هنا، احطها الناحية دي. وطبعا ها برضو هنزل الحجم بتاعها، خليها 70 اهيت. طيب هي وشها الناحية التانية دي مش ينفع. طب هنيجي هنا على الكاستمز مظهر، وهاجي انا هنا على فليب هورزونتال، اضغط اهوت. طيب انت محتاج ان انت تغير الالوان، مفيش مشكله، ابدا اختار الالوان اللي انت عاوزها من هنا، وابدا طبق على الايه الاشكال بتاعه التيشيرت او اللي انت عاوزه. ممكن تكتب كمان اسم هنا، او ممكن تكتب رقم. ممكن اعمل هنا مثلا اهوت، واعمل هنا ايه مثلا 10. تقولي ده كبير شويه الرقم ده، ماشي مفيش مشكله. اه بعد كده تعالى اعمل هنا كده اهوت، اسحب وغير الابعاد بتاعته زي ما انت عاوز. ممكن انا اغير اللون 100. تمام، وباين حتى هنا في الملعب. طيب بعد كده هنزل كمان الحاجه الاساسيه بتاعتي معايا اللي هي الكوره. انا اختار سكور بول. طبعا هتبقى حجمها كبيره برضو، فهن ايه نختار حجم اقل، خليها 80% مثلا او اصغر زي ما انت عاوز، خليها كده حلو. يلا نبدا مع بعض باللاعب الاول اللي هو اللاعب بي. هنا طبعا اول حاجه انا عاوز ابدا بالبين، عاوز ان انا اثبت مكانه. احنا دايما بنبدا نشوف ان نقول انا عاوز عند اول ما اجي ابدا اللعبه يبقى له مكان ثابت، يبقى انت بتثبت المكان او بتختار مكان البدايه بتاع كل لاعب من اللعيبه وتحدده. طيب انا حددت المكان بتاع البدايه بتاع بين اهوت. يبقى هاجي اسحب الجو تو او الاحداثي بتاع السين والصوت، واقول له ده لما ابدا العب اللعبه. يبقى انت لو جيت انا سحبته هنا حطيته هنا مفيش مشكله، اول ما اضغط على الجو تو اوتوماتيك رايح عليه المكان بتاعه. طيب في حاجه مهمه، الكوره ديت لما تيجي تلعب كده تمشي تمام. طب بص كده، ايه رايك كده؟ ايه في ايه اللي حصل؟ انت مش ملاحظ ان دلوقتي الكائن بتاعي او بين ده عد هو اللي قدام والكره اللي ورا؟ ومن الطبيعي ان الكره هي اللي تبقى قدام واللعيب ورا في الظهر، يعني اللعيب اللي بيستلم الكوره ولا ايه؟ وبالتالي هنا في مشكله، وبالتالي هدخل على اللوكس هي، واختار الامر جو تو، واقول له مش تخليها فرونت، خليها باك. طب تعالى بص كده، اه كده اوتوماتيك عدت الكره فين؟ مش ينفع ان انت عادي اللاعب يبقى هو ايه اللي فوق، لا اللاعب تقول لها اقول لك ابدا اوتوماتيك. تمام. طبعا الكره كده حجمها اكبر برضه من اللازم، فاحنا ممكن ان احنا نقللها خليها 70 زي الناس وخلاص. طيب هنيجي على مين. مين ده انا هحركه ازاي؟ انا عاوز ان هو يبدا الكره تيجي هنا وبين يطلع لها، فالكره تبدا تروح الناحيه دي وهكذا وتلعب كده. طيب مين ده
هيتحرك، انا عاوزه يتحرك لفوق ولتحت. وبرده نفس الحكايه اللي هي ايه جوردن. طيب هحركه لفوق ولتحت ازاي؟ هاجي هنا اقول له الحدث بتاعي ده اهم شو وين. لما اضغط على، اما اضغط على ايه، افتح القائمه واختار اللي انت عاوزه. هقول له لما اضغط مثلا على رقم 1. طيب ايه اللي يحصل؟ انا عاوز اطلع فوق وتحت. يبقى هاجي هنا من الموشن، من الحركه، اقول له موف. لا، انا هختار الامر اللي اسمه ايه، اللي اسمه واي، شنج واي. غير الاحداث واي. طيب الى كام؟ انت عاوز تطلع لفوق، تعالى كده اضغط على اللعبه، تعالى اضغط على رقم 1. كده بيحصل ايه؟ بيطلع لفوق اب. ليه؟ عشان الواي بالموجب. طب تعالى نعمل دي دبليكيت ونقول له المره دي انا مش هضغط على 1، لا انا هضغط على مثلا 4. وانا اخترت 4 على اساس ان 1 و4 فوق بعض. طيب وهقول له هنا اخليها -10. دايما حط القيمه اللي تعجبك. حط، عاوز تحط فوق 10، عاوز تحطها 50، عاوز تحط 3، عاوز تحط 4، مفيش مشكله. بس يفضل دايما ان الموجب والسالب يكونوا بنفس القيم عشان يطلع وينزل بنفس الايه الحركه بتاعته او الخطوه بتاعته. طب تعال نشغل كده. بدأ في مكانه. لما نيجي نضغط على ادي 1 يطلع، ادي 4 يبدأ ينزل، وهكذا يبدأ ايه يطلع وينزل معاك، مفيش مشكله. طيب ندخل على اللعبه بتاعتنا التانية. وبالتالي اول حاجه زي ما قلنا عندك هنيجي نختار الاحداثيات بتاعتها، واجي اقول له ده عند بدايه اللعب. طيب وبرضه هنيجي نقول ان هي هتبقى في الخلفيه، والكره هي اللي هتبقى قدام، يبقى هنخليها باك. تمام. طيب هنا هنلعب باللعيبه ديت ازاي؟ وهنا يبقى كده معنى كده ان 2 هيلعبوا مع بعض، 2 لعيبه هيلعبوا مع بعض مش واحد فقط. طب لو انت عاوز واحد فقط يبقى بدل ما هتخلي، هنشوف دلوقتي هقول لك. بص، لو انت عاوز تلعب قصاد الكمبيوتر يعني، لو عاوز تلعب واحد معاك تاني يبقى هتختار الامر وين، وتحدد الايه اللي اشتغل، الشغل اللي هيشتغله بايه. لكن لو انت عاوز ان انت اللي تلعب لروحك مع الكمبيوتر يبقى تختار الوين كليكت عشان يشتغل تلقائي منه يروح. تمام. طيب احنا هنختار ديت، بس المره دي هنختار حروف. هقول له مثلا الزرار اللي اسمه ايه. طيب لما اضغط على الايه ايه اللي هيحصل؟ وممكن بدل ما تختار ايه، ممكن واحد تاني يقول لي طب ما انا ممكن اختار الاسهم عشان يبقى في ريح الارقام. انا عندي هنا الاب اللي هو الاعلى، اقول له ماشي مفيش مشكله، واغير الواي برضو بمقدار اللي انا عاوزه. يبقى هنا هنختار شنج واي مقدار 10، واعمل دبليكيت واختار المفردي داون، واقول هنا سالب او -10. تمام. طيب يبقى انت لما تيجي تطلع كده وتنزل تمام، تطلع معايا وتنزل زي ما انا عاوز، مفيش اي مشكله. طيب الكوره بقى، انا عاوز ابدا، انا كده حركت اللعيبه لفوق ولتحت، انا عاوز ان انا احرك الكوره بتاعتي تشتغل. طيب هنيجي هنا ونقول دايما، بنقول ان احنا عاوزين نخلي الاحداثي بتاعي زي ما انا عاوز. طبعا لو حطينا دي كمان 0، عدد في منتصف الملعب، يبقى انا حطيت الاحداثي باول ما تبدا الكوره تبدا، يبقى الكوره رجع وقفت هنا، اول ما اضغط اوتوماتيك نزلت في منتصف الملعب وكل واحد خد المكان بتاعه اللازم. طيب هي الكوره هتتحرك مره واحده؟ لا، الكوره هدناها شغاله، الكوره انا مش هتحكم فيها، وبالتالي عشان كده انا حطيت الامر وين كليكت، يعني الكمبيوتر هو اللي هيشغلها. لكن لما كنت انا عاوز اتحكم في اللعيبه اخترت امر ايه اللي انا اتحكم فيه، وين اب، وين داون، وين عدد واحد، لو انا عاوز اضغط على الكائن ما علينا. طيب يبقى هنا طالما الكره هتشتغل باستمرار يبقى نختار فور ايفر، ونبدا نقول لها اتحركي موف، يعني تتحرك باستمرار، وبالتالي جوه الفور ايفر. طيب شغل كده. طيب ما راحت ووقفت. ايوه ما انت مش قلت لها ارتدي. طيب يبقى نيجي ناخد F1 ايدج بونس، شغل. ايوه ماشي، بس هي كده لحد دلوقتي مش بتعمل حاجه مع اللعيبه، يعني كل لما بتروح مش ولا كأن اللعيبه موجود اساسا، هي عماله تمشي افق. انا عاوزها تطلع بقى وتنزل وهكذا تتحرك. يبقى هنا اقول لو انت لمستي. طيب ما تجيب لو انت لمستي، يبقى هنا في احتمال، يبقى اخد احتمال ان هي تلمس بين، واحتمال تلمس جوردن، يبقى احتمال ايه
وعندي اللمس، يبقى هنا تاتشنج، احتمال تلمس هنا واحتمال تلمس هنا، احتمال تلمس بين. طب لو لمست بين ايه اللي يحصل؟ انا هنا ممكن اقولها اكتر من امر، بس انا ممكن ان انا اجي اقولها مثلا بوينت، ممكن اقول البوينت دايركشن، ممكن اقول بوينت دايركشن واخليها بدل ما هي تتحول بقيمة اللي هي القيمة بتاعة 90، لا انا ممكن اخليها تتحول بقيمة عشوائية. يعني ايه؟ اجي هنا كده واقول له خليها تتحرك بقيمة عشوائية بكراندوم، اي قيمة بقى. شوف هنا بدأت ايه، اول ما ضغطنا تطلع من 1 ل10 فطلعت من فوق، اخليها قيم كبيرة شوية عشان تبدأ تتحرك. يبقى هنا بمجرد ما هتبدأ تلمس اهي بدأت تتغير. هاجي هنا اعمل نفس الامر هنا، اقول له تاتشنج لما تلمس اللي هي جوردن. ممكن ان انا اختار البوينت دايركشن، امر كويس. وممكن برضو ان انت تختار امر تاني اللي هو مثلا اللي هو الامر بتاع التيرن، وتختار الزاوية اللي ايه الداير اليمين او الشمال. بس هتختار برضو اللي هو الامر بتاع الايه الباك راندوم عشان تبقى القيم عشوائية. وغير القيم مثلا خليها من 30 اهيت. وتبدأ بقى تروح تيجي. طبعا ممكن ان احنا نزود على اللعبة دي كده، لو انا عاوز ان انا ازود ممكن ان انا اخليه كمان حاجة تانية. ممكن ان انا اطلع كل واحد من دول اطلعه بره كده، احطه لوحده في فوريفر، واحطه لوحده في الامر ده عشان خاطر ان انا اشتغل حاجة تانية كمان، اللي هي ان انا ممكن اعملها بالنقاط. بس في حالة ان انا عاوز ان انا اعملها بالنقاط هزود معايا كمان امر مهم. انا عملت اهيت. طيب في حالة ان انا عاوز اعملها بالنقاط واجيب جون وكلام من ده، انا ممكن اروح جاي هنا في الخلفية، او ممكن اضيف خط مثلا، اضيف بنت هنا كده رسام، واروح جاي ضايف لاين خط زي ده كده مثلا، واختار حجم بس تخين شوية كبير، واختار لون. طبعا ممكن تختار لون ابيض، اي لون انت عاوز تختاره، ونرسم مثلا خط اهوت. هيبدأ يظهر الخط، ابدأ ان انت اتحكم في الخط ديت وراجعه لورا كده، يبقى مثلا في حدود الشاشة من ورا ولا كام من ده. ودايما نحطه في ايه في ظهر اللاعب اهو، ظهر في ظهر اللاعب. بس انت عاوز تقصر او تقلل حجمه او تكبر بمقدار الايه، هل عاوز تعمله بحجم الملعب كله كده يعني، ولا عاوز ان انت تخليه ورا الجون بس، ولو لمسه ينحسب عليه نقطة، وهكذا. تمام، نعملها في مشروع تاني ان شاء الله. شكرا لحضراتكم. اذا عجب حضراتكم الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس. شكرا لحضراتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.